Azul, مرحبا يسون ياسين ون غير la cuisine السك غير تغرون س la recette كي بغروم ذي الزيت نغ قوران كل يوم نمشي سيقا نكيني كوني نقرا صغر قوران صافي سكي بوراونتيد en détail. En plus ماشي ذا خيوطات تجينا ذا خيو فرحات نسب كمية la vidéo découvrez من داهي دسبوساكي كولا يفغد اش كي بود rapide et encore ذا خيتشورك ذا الزيت ماشي ذا شغل اي تفتوتوس وحدس كمية كان la vidéo هتوايا ما مكتفا غير ميني الساكي. Et bien sûr اغروم قوراني تحميل لاتاي كمية غاز سباغاس لاتاي هذا ونديني غتراتي تا la vidéo بوساكي غطاس الحوايج تحفظهم ونديني كمية تا تاكارا حتى كان j'aime كذا commentaire اي ديستايين la vidéo. احلى سلام، احلى تحيه لاحلى احباء كولا cuisine. نقول لكم مرحبا بكم عندي. اليوم جيتكم بوصفه المثقبه ماشي في الطاجين، جبتها لكم، طيبتها، جات مبسه، جات بنينه وطابت على وجه واحد. كملوا la vidéo حتى الاخير تشوفوا كولا وين طيبتها وتشوفوا المقادير اللي استخدمتها ورافقتها bien sûr بكاس اتاي. الله الله، نقول لكم كملوا la vidéo وما تنسونيش بال j'aime وال commentaire اللي يطلع la vidéo ان شاء الله. ذي la recette كي بغروم دي الزيت حوايج اولا ايمات حوايج هذيك ثلاث الكيلات هذيت بومبي ومن بعد طفى الكيلة ني سواس كتايا كني ورن اني غاس شويه نزيت الزمور وكمي غاس la reste زيت نصونغو خاطر كي نقارن ما نتخيط ديسين تسد la pâte ني شويه بيا وديني قرارة en plus ماشي غمور كثير donc تحيفهم شغل يتلخص الزيت الشكيت وندير تبعت كان la méthode كي تبعت la recette كي زرا بلي كون يعجب غروماكيا اني غاس كل bol غاس ثاوجي مشطوح الملح نعشي طاح الملح وين ونت سيبورتي الملح نحمل الملح اثنا ريجيم اي ترى طاس الملح اكد تغنجي تمقرات السكر ري غاس كان ايوا كني غيدي الدوري ويدي في la couleur اكش بحال اري غاس presque زاد في la moitié زيت وزمور وكمية ثما كهتوايب اس الزيت نصونغو حالا ما يتشور الكيلاني سيسي ناس خيضوك الزيت ني ولا ني كوس خيضوك les ingrédients ني juste تميين ذميين الكلي بتكشموك الزيت ني خيبورن سيسي هذاك مصيغة تجمع اسوامان. حبيبات كولا هنايا واش تديروا؟ ديروا 3 كيلات سميد متوسط، زيدوا له ملح، انا درت شويه شويه كل كيلة درت قيس معرفه صغيره، ملعقه كبيره تاع السكر باش يبدلوا وجه شباب ولون ذهبي رائع، ونزيدوا له اسمو زيت. انا كيلت زدت على النص بنفس الكيله، زدت على النص زيت الزيتون والباقي زدت درتو زيت المائدة زيت normal. Donc نبدا نخلط كامل مقادير الزيت مع هذوك المقادير كامل مع السميد مع الملح مع السكر نخلطو كلش. ومن بعد هنايا كي نخلط هذاك الزيت مع السميد نحيو شويه خاطرش نسحقوه من بعد. اما هذاك الباقي في الجفنه ولا في القصعه نبداو نشمخو به بالماء. لما يكون من الحنفيه ما لازمش يكون دافي باش ما يتعجنلكمش هذاك السميد. وبعد كي تبداو تخلطوا هذاك الماء مع السميد باطراف الاصابع باش يجيكم مبسس ويتفتت، ما لازمش تعجنوه، لازم باطراف الاصابع تبداو تلموا فيه وتديروا الماء غير بشويه، ما لازمش تديروا الماء على ضربه باش ما يولي لكمش كسرة، خاطرش لو كان تشمخوه بزاف يولي حاجه اخرى. donc لازم تبداو تشمخو فيه غير بشويه حتى تتجمع كامل هذيك العجينه. ذاك ما كهتوايم من خيض الزيت نيوك وكذا دنك شويه راه خيوط الزيت شويه وصوصينا سمسين كوني قاصه صوصي bien sûr الحوايج après ما نكفو غرو منا وين يقيم ندير الجفنه كما نسيخ شي طاح شي طاح سوامان حالا ما يميا يركلي اشو هي قد سيخ سم سيضو مشو مشاو نديني غتجمام سيضو ذا النون ما يفات تجمعت شغل سيدي بونية تدي فاغ تامثو تدي تفاغ هذا غروم قران. نكوني غا غروم قران نحواجي هذه تفتوتوس و ميم طون هذه يشار هذه ساكن الزيت نيا هذه تجني تقرميش و ميم طون تفتوتوس. ذاكي غنكوماسي اد نجمع لاباط نينا سياقي سياقي حالما ثويام ثميي مثويام ثوات ميي دينا تخص أمان يقد تلم كان شطح شطح مثويام تون تفتوتوس دينا ذا تخص يقد ترنم حالما ثويام تحت ميي وحدس. في هذه المرحلة لازم تشمخوها غير بالعقل، بأطراف الأصابع تبداو تجمعوا فيها، ومن بعد كي تشوفوها بدات تتجمع وحدها معناتها خلاص. كي تشوفوها جمعتوها وبدات تفتت، هنايا، تفهموا، لازم تفهموا بلي خاصها الماء. هنايا ما حبتش تتجمع على بيها ما كوبيتش هنايا، حبيت تشوفوا كل المراحل بالتفصيل. كولا دايما تقولكم تبعوا الفيديوهات تاعي حتى الاخير، خاطرش كل مرحله تتبع اختها. دونك هنايا، شفتها بلي ما حبتش تتلم، زدت لها شويه ماء. هنايا normalement ça va. نديرها كرية وبعد نديرها فوق سطح العمل باش نبداو نخدموها. هاثاني هي ذاكي ثمية وحدة صافي ذاين حوايج رمان. ذاكي وكني حوايج غالي شوت حوايج غا أكثر رز وقارو. دماغ ال plat ياكي ال plat إوا كني يدفك la forme carrée. من بعد سراغ قفية صوصي إي la boule ني. إوا كنا داك لان les vides ني وكذ ميين en plus يزيد تفغارو غرومينو خاطر عطاسي كتفن كني قارني تشارية نغروم mais صوص ياكي يتمييا شغل ويتشاري راه. وبعد سيسينا مي ساري غوكا سمسينا صوصي إي la boule ني يقص مليح سيسينا تاع شوية إي ال plat ني دينا. من بعد تستوي ما تستقموك داخل ال plat ني كناس يفك la forme ال plat ني اشو هي قد هذه هي قال جهة غتغيب هي ضيق تروحو كافيون بوذم توايم ممكن خدمة سيسينا تبدو بكي ودير هكاكي غتستقمار كل سياقي سياقي كان حالة ما تبيد la forme ني carrée تبيد ديون بوذم ثاذيور كل ماشي ال côté ما يعرف رواية فايض دينا تيتكسم تيدار مع ال plan travail. هنايا كما كنت تشوفوا حكمت ال plat هذا على شكل مستطيل، خاطرش ما نحبش هذوك الزوائد، خاطر هذوك الزوائد كي نقطعوها ما نحبهمش. صافي، ديت هذا ال plat باش يمدلي هذاك الشكل وتسهل لي في التقطاع. هنايا كي تبداو تيطاليوها داخل ال moule لازم تكون على وجه واحد، ما لازمش تكون كيما الدودانة voilà تروح على مسطحة، تكون بشكل مسطح باش هكذا كي تقطعوها تجيكم المربعات متساوية. هنايا نديرو لها شوية هذاك اسمو اللي نحيناه في الطرف، نبداو نديروها فوق هذاك العجينة. هذا يلم العجينة إلا كانت مشققة، على بها نحيوه ونديروه للمثقبة تاعنا. هنايا نحيتها، شوفوها دات الشكل هذاك ال moule. ومن بعد نبدا أنا كيفاش نقول اتنق راحت لي الكلمة سمحولي. نبداو هكذا نطبعوها بيدينا حتى نرقوها، كل واحد كيفاش يحبها. هنايا واحد يحبها رقيقة، واحد يحبها خشينة. هنايا الأذواق تختلف، احنايا نحبوها ما بين تكون ني رقيقة ني خشينة. صافي تبعوا الخطوات تشوفوا كيفاش نشكلوها. اثاني هي عم توايم ذاكي كما صاغات تسقوا مي تدكسارسي ال plat ني. ذاكي عم دنيا غياق، كل يوم نمشي حمي. ذاكي مي تبلغ على l'étape اكيا كل يوم هذي خدمة كنيسي هو voilà. صافية او نديني كوبيت تمشي تبغى مو يبغى تترقق ثوا يبغى تتزورات اشو يقد تحكم كسفلا وكناس تكسم إضو ذنين وندي ديسينين وكني ما يبو تتبنى اكو داغني فكتاش شويه الوقت قاعدت خاطر كولا تحميه ذي قاعده غير ما قران. صافي غاونديني ثبات كان نمشي خدمه ان شاء الله يا ربي اتحرش مال كل. ذاكي ثورا كوماسيغ تيڨزما اشو تروح تحيري ثا نيڨزوم طراسي قبل ان طري رقاق، وبعد خاطر ما يفات تخسرم انيڨزوم تفاصيم كان ذيكس، خاطر ما يفات تيڨزما مذاين. صافي ذاكي ثورا تيداوي مالكولي ميثوايا مذاين تقعد مالكولي انيڨزوم ني ذينا تكمصي ما تيڨزما ما نيڨزوم من الصح. هنايا بعد ما سقمتوها تبداو تطراسيو، غير تطراسيو برك حتى تجيبو المربعات متساوية، ومن بعد تبداو تقطعو فيها، خاطرش لو كان تقطعوها directement ما تقدروش تسقموها من بعد، لازم تطراسيو ومن بعد تبداو تقطع. هنايا نبدا نقطع فيها ومن بعد نسقموها، من بعد واش يجي ومن بعد نبداو نطيبوها. هنايا حبيباتي لو وصلتوا الى هذا المقطع نقول لكم ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش بال commentaire، وما تنساوش كرة بتشجيعاتكم اللي تهمني واللي تحفزني واللي تجعلني ديما نجيب لكم وصفات جديدة. ثورا مي تنڨزمو كاكاكيا غنكون صحتي نتكس يوث يوث وكنا حتى نقاد، خاطر déjà قاعدني يساوي الوقت ذاغني، خاطر surtout وقاد تحمي تيرقاقين كداغني قد تداوي مثقال. يمكن يتحمي غير ذكواغ كان هذا راه بوت تحمية نسقعد الشغل وحالا ما يكفى. ذاك هذا ونديني غير ثلاث j'aime ني يتعاون كذا commentaire ني اي ديساين la vidéo. كذا وندينا وين نابوني راه غادي يابوني ايوا كاين غادي activer la cloche ايوا كان هيدي تاوض ديما وجديدة ترسو كولا. ذاك ما كحتوي معاكم الصراحة تتقايدير كاين ذاك يصروحو يا الوقت parce que تحمي غير قعدت تكراس كني قانا الروح تكراس القيمة وحمي غير ذكواغ كان غاون ضكر غاسنيوا. اثاني هي غاد دماغ directement سنيوا ني كوا كاع تسبوغ ما كحتويم اه تستفاغ كذينا. ذاكي غاري غاس الملح وكني تشاط تاع سوادا parce que ال plat ياكي ذا جديد jamais سبوغ ديك c'est pour ça اري غاس د الملح كشغل ما تسبوغ طاجين، خاطر كوني ما نسبوغ المقرون نتسالا الملح وكني يديف la couleur ني كلهان. حبيباتي هنايا بديت نسقم فيهم بالوحدة، ومن بعد حكمت ال plat اللي نطيبها فيهم خاطرش نطيبهم على ضربة. درت شوية ملح داخل ال plat، هذاك الملح يعاونها باش تتحمر لي مليح وما تحرقليش من تحت. ومن بعد كي نسقمهم كامل نديهم يطيبوا على ضربة صافي طابولي ليه ليه وجا ما تقولوش بلي ما طابش في من الداخل، mais طاب الله الله. راجلي يشكر فيه ويعاود قال لي هذا خير من تاع الطاجين، تاع الطاجين يجي شوية ذا قران قاصح، mais هذا جا خفيف وجا بنين وجا يتفتت الله الله. ذاكي ما تسبو ممكن في تيكلت الشغل ونا ذي فلو juste تحت الدوار مكان داياكيا. خاطر مشاو نديني غاثاني ريغ تكوا في تيكلت ذي البلايكي البلايكي مقر صافي غاثاني وين داه تسبا ساكي سبا ذي ال four ني دوا يدير وركازيو ال four ني السعادة. la première fois تيتجربها داخل وفغتد ونديني سوهمية le résultat يدفكا اشو او ندينا يوث الحاجة واش تشاي ثلا ميح ميح هذه اما يدقدق خاطر نمشيو ندشوضد هي قاتي normal اشو يقاس شاي مسوفلا استنوم اسودا ايوا كني خاطر عندها برابيد سوفلا قفي parce que ثيمسني ثقوفيا غرومني ومن بعد سي سوادا ما تقيفة ما تكمل يا سبو. كيما يذكر la vidéo زرير بليك اكل يعجب غروم فالساقي. اثن داكي مي قفدا غايتبا صافي ثيقاذني بوان إيا قاه تقلبم إوا كني غادا ذي توك بوين خاطر ما يفات تجمت نمشاو نشاضت. ذاكي ثورا هانكم غاه تقلبا اشو غاونديني un conseil خاطر la première fois تسبا donc c'est pour ça بغي غاوندفكا اشو خدمة كيني هذا les défauts يا قاه تجمد بتميح سفلى خاطر ما تقيف من ال plat ني يحمى اد كمية تيبون سي سوادا surtout وين الحميارة غادي سباغرو من ميح. ذواكي كان بغي غادا ونديني كيف غاونديني ذواكي بغي غادا ونديني ثكوزيتا كي كي كان شغل ما تسبوم تبغي ميح سفلى ميح ميح اما دوريت ميح يقاس تجم شوية ما تتسيم هاد كمية تيبوين. اثاني هي غادي أغروم غادي يب ومن بعد تفيم les résultats. حبيباتي هذا المثقبة ولا المبسس طيبته في فرن السعادة. شوفوا كيفاش خرج، خرج هايل. بصح النصائح اللي نمدها لكم في هذا الخبز ولا هذا المبسس، كي يطيب لكم من الفوق ما تخليوهش يحمر مليح، بعد تقلبوه، خاطر الفرن هذا يشعل من الفوق ومن تحت، ومن بعد لو كان تحمروه مليح كي يتحمر لكم من الفوق كي تقلبوه يزيد يحمر ومن بعد يتشوط. صافي نقول لكم ما تخليوهش يحمر مليح، باش هكذا يجيكم اللون رائع ويشهي. شوفوا كيفاش خرج، خرجت النتيجة روعة وأبهرتني كما يقولوا. وراجلي كلا وزاد قال لي خرج بنين وخرج خفيف وخرج مبسس. ننصحكم تجربوه وتردوا لي بالاخبار. شوفوا كيفاش خرج من الداخل، ما خرجش معجن، خرج مبسس حتى للقلب. اثن غرومنا مش ديفا يفغد يتفتت وحدس، et en plus مشى ديني مبسس يتور الزيت الداخل ويثو ماشي ذا ركثيا. او نديني اركازي يوهم إنا يد يفغد كيف خير نوينا وطاجين. صافي يعتبنو طاجين دواريث تسايث واقي دقيقة ويفغد أشكيث. وندينا وين يسان الفوراكي غادي ديسيا جربت دورت يد الخبر. bien sûr غروم قراني حمي لاتاي ذاكي غادي تبغ لاتاي تخدم غارثيو اشكي تترح تزيت. ونديني غاد لاتاي زادني زادن. صافي غاد مع شوية القيس تغنجيت كان وندفع لاتاي نون الله الله غطا خيطنوك ديك الحشاوش كل الصفة الحشاوش. تخدميت ونديني top du top. هنايا حبيباتي راني نوجد التاي باش نرافقو مع الشاي. الشاي هذا خدمته عجوزتي اللي نقولها ربي يطول في عمرك. يريح من بعيد شغل راني نشم فيه يريح من بعيد. رافقناه مع الخبز تاعنا. من هنا نقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. جاكم دي لامان دي ثلويث يكتب ثلاث j'aime و commentaire ارتيكل ان شاء الله. باي باي.